تخيل معايا خدام في ورش ديال البناء في المغرب طاح من فوق الشجر. هاد الطيحة كتحرك واحد المنظومة قانونية وإدارية مبنية على مدونة الشغل وشركات ديال التأمين. أجي نشوفوا أسرار هاد السيستم، كيفاش كيدور فعليا، شكون هما المتدخلين ملي كتوقع حادثة الشغل، وكيفاش كيتم تدبير هاد النظام من الوقاية حتى التعويض. وباش نفهموا هاد المنظومة مزيان خاصنا نشوفوا شكون اللي كيسير هاد اللعبة كاملة من الفوق. نظام السلامة المغربي هو نظام مركزي كتلعب فيه وزارة الشغل دور محوري في التنزيل والتفعيل ديالو، بالاستعانة بهيئة استشارية كمجلس على الإنعاش التشغيل، مجلس طب الشغل والوقاية من المخاطر المهنية، والمعهد الوطني لظروف الحياة المهنية. هذه المجالس هي اللي كتقدم نصائح للدولة لتطوير القوانين، وفيها كيتلاقاو ممثلي الدولة، الباترونة والنقابات الأكثر تمثيلية سواء على المستوى الوطني أو عبر مجالس جهوية وإقليمية. أما في الميدان فالقانون كيعطي المفتي الشغل دور محوري، فهو المسؤول على السهر تطبيق مدونة الشغل، ومن الصلاحيات ديالو كيدخل للمؤسسات، كيستجوب المشغل والأجراء، وكيقوم بتحريات تقنية أو طبية للتأكد من شروط السلامة. كما كيلعب دور الوسيط في حل النزاعات ديال الشغل الفردية أو الجماعية. ولكن باش هاد القوانين يكون عندها معنى في الميدان خاص واحد الخبير اللي فاهم الخدمه مزيان، كيعرف فين كاين الخطا وكيبين كيفاش كنتفاداو قبل ما يوقع شي حادث. وهنا كيجي الدور المحوري ديال المعهد الوطني لظروف الحياه المهنيه. هذا المعهد هو بحال المختبر العلمي ديال السلامه في المغرب، ماشي خدمته يراقب ولا يعاقب، ولكن خدمته يفهم الخطر قبل ما يوقع. كيدير دراسات في الميدان باش يعرف علاش كتوقع الحوادث في شي مهن، وكيخرج دلائل وكتيبات بسيطه كتشرح للخدام والباترون كيفاش يحميو ريوسهم من اخطار بحال المواد الكيماويه ولا الضجيج الى غير ذلك. هذا المعهد هو اللي كيكون كذلك المسؤولين على السلامه داخل الشركات، وهو اللي كينظم حملات وطنيه باش يرجع ثقافه السلامه جزء من الخدمه اليوميه. ببساطه المعهد هو اللي كيوفر لنا المعرفه والتكوين اللازمين باش نحدوا من المخاطر ونمنعوا الحوادث قبل ما توقع، وهذا الشيء هو اللي كيخلي المنظومه المغربيه تكون منظومه وقائيه ماشي زجريه. من بعد ما عرفنا الدور ديال الدوله والمؤسسات اللي كيحطوا القوانين والدراسات، السؤال المطروح هو شنو كيوقع ملي كنهبطوا لارض الواقع وبالضبط داخل الشركات. القانون المغربي كيقسم الشركات لجوج ديال الانواع على حسب عدد الخدامين. النوع الاول هما الشركات الكبيره اللي فيها اكثر من 50 ديال العمال. هادو مفروض عليهم يكون عندهم جوج ديال الحوايج. اولا طبيب ديال الشغل اللي هو المستشار الصحي داخل المقاوله، خدمته ماشي يعطي الدواء للامراض العاديه، ولكن خدمته هي يشوف واش البلاصه ديال الخدمه امنه، ما كتشكل حتى خطر، واش صحتك صالحه لهذه الخدمه ولا لا. ثاني شيء لجنه السلامه، هي بحال برلمان صغير داخل الشركه كيتجمع الباترون والطبيب ديال الشغل ومسؤول السلامه وممثلي ديال الخدامه كل 3 ديال الشهور باش تحدد فين كاين الخطر، تفهم علاش وقعت الحوادث وتلقى حلول باش ما يتعاودش. النوع الثاني ديال الشركات او المقاولات هي المقاولات الصغيره اللي قل من 50 عامل. هنا مندوب ديال الاجراء هو داك الريبريزونطون، هو اللي كيهضر مع الباترون الا بان ليه شي خطر. وبالنسبه للطبيب، هاد الشركات كيتشاركوا بزاف بهم في طبيب واحد كيدور عليهم كاملين. وخلاصه القول السلامه حق قانوني لكل مغربي خدام. المسؤوليه الاولى في توفر وسائل الوقايه وبيئه عمل امنه كتكون على عاتق المشغل مهما كان الحجم ديال هاد الشركه. ولكن واخا درنا اللي علينا في الوقايه، الخطر كيبقى ديما موجود، واذا وقعت حادثه لا قدر الله كيتوقف دور الوقايه وكيبدا دور التعويض المادي. في المغرب السيستم مبني على التامين الخاص، لاسيغونس بريفي. المشغل ملزم يدير تامين الخدامه ديالو ضد الحوادث والامراض المهنيه. الا وقعت شي حادثه لا قدر الله، من بعد ما يبرى الخدام، الطبيب محلف كيحدد نسبه العجز، وعلى هذا الاساس الشركه ديال التامين كتعطي التعويض. الحمايه كتشمل كذلك الحادثه في الطريق ما بين الدار والخدمه اذا كانت في المسار العادي طبعا، وحتى بعض الامراض اللي سببها الخدمه. باختصار التامين كيتكلف بالتعويض باش يتضمن الحق ديال الخدام. ولكن خاصنا نفرقوا بين هذا التامين وبين الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي لا سي ان اس اس. هي مؤسسه كتكلف بالحمايه الاجتماعيه العامه
ديال الاجراء في القطاع الخاص، والدور ديالها او ديالو ماشي مراقبه السلامه داخل الورش، ولكن العلاقه ديالها بالسلامه المهنيه غير مباشره ومهمه بزاف. المشغل ملزم يصرح بالخدامه ديالو في لا سينيسيس، وهذا التصريح هو اللي كيربط الاجير بالتغطيه الصحيه لامو والتعويضات العائليه والتقاعد. من ناحيه السلامه المهنيه لا سينيسيس ما كيعوضش مباشره على حوادث الشغل، حيث هذا الدور كيدخل فيه التامين الخاص، ولكن الى ما تصرحش بالخدام في لا سينيسيس اجير كيقدر يبقى بلا تغطيه في حاله المرض او التوقف عن العمل. الخلاصه السلامه كتخفض الحوادث، ولا سينيسيس كتضمن الحمايه الاجتماعيه الى وقع الضرر لا قدر الله. دابا الصوره كتبان مثاليه، قوانين، مؤسسات والتامين، ولكن واش هذا الشيء كيطبق؟ الحقيقه كتقول باللي عندنا تحديات كبيره في ارض الواقع. اول تحدي هو القطاع غير المهيكل. القطاع غير المهيكل كاينه واحد النسبه كبيره ديال العمال اللي كتوصل في بعض الحالات الى 80% في بعض القطاعات، خدامين في اوراش عشوائيه بلا تامين رسمي. ثاني تحدي هو الوعي بالسلامه. كاين تفاوت في مدى الالتزام بلبس المعدات ديال الوقايه وتوفيرها بانتظام. المساله الثالثه هي الامراض المهنيه. المساطر ديال اثبات المرض المهني كتبقى طويله ومعقده من الناحيه الاداريه. هاد التحديات هي اللي كتخلينا نفكروا واش كاين شي تجارب ولا شي انظمه اخرى قدرت تغلب على هاد العوائق هذه. هي الصوره العامه ديال السلامه المهنيه بالمغرب. في الحلقه الجايه غادي نديروا مقارنه مع السيستم الالماني من الناحيه التقنيه والميدانيه. وتهلاو في راسكم وما تنساوش ديما ردوا بالكم، صحتكم هي الاساس.